Coucou les filles, j'espère que vous êtes bien. Inch'Allah تكونوا en bonne santé. هذا هو le plus important. مرحبا بكم عندي. اليوم كيما شفتوا راني دايرتها اكسبري هكا دايرت لكم لا فواتور تاع لي جوي تاع بنتي لا فواتور لي بيلوش باش تعرفوا لو تيم. دايوغ لو تيتر راه باين مي جو كوميم ندير لكم هكا بالبديه باش يبان لو تيم. سي لي زاشا pour ma fille, les vêtements, les jouets et même les accessoires pour cheveux. C'est-à-dire دعونا مخلطة مي حاجة le plus important c'est que كاع اللي شريناهم لها quel que soit انا c'est حنا انا وباباها ولا ما سور ولا ما بيل سور c'est des trucs شابين مي ils sont pas chers. هذه هي. alors نبداكم بالاول بالمغازان اللي شرينا عنده سي جوي فاميلي. جوي فاميلي c'est un magasin pour la classe moyenne, c'est-à-dire pour les familles la classe moyenne. و à chaque fois il fait des promotions وانا sincèrement نشري عليه beaucoup plus ملي يكون داير لي promotions. et récemment ما عندهاش بزاف بالك une dizaine de jours ولا 15 jours دار une promotion pour les enfants, c'est-à-dire parce qu'on était عندها hommes, femmes et enfants. دار promotion pour les robes pour les fillettes et tani je pense dire pour les shorts et les chemises pour les garçons. نوريكم les robes اللي دارهم promotion واش هي la promotion. نبداكم les filles بهاد la robe, la première robe. les trois robes جايين هكا le tissu تاعهم جايين en coton وجايين باردين. c'est-à-dire la vérité ما جايينش تلبسهم بنتك. c'est-à-dire انا بنتي من لبستهم جايين خفاف وجايين باردين وجايين ملاح. les couleurs, il y a plusieurs motifs et plusieurs couleurs. Par contre, l'âge, il faut toujours تكبري parce que كيما انا بنتي elle a 3 ans ودت لها l'âge les 3 robes دت لها l'âge 4 à 6 ans. دوك ندير لكم فوكس. هي l'âge de 4 à 6 ans parce que جايين صغار في اللبسه. c'est-à-dire هذه جاوها لي روب 4 à 6 ans جاوها juste. ما كانش plus que 4 à 6 ans, كاين 2 ans 3 ans ou 3 ans 4 ans ou 4 à 6 ans. les prix كاع 800 دينار. قلت l'étiquette مي خليت لكم باش تشوفوا les prix. ها ولا 800 دينار. la première هذه هي اللي ديناها لها. لا دوزيام دوك نوريها لكم. لا دوزيام انا اختاريتها لها. هذيك لا بروميير سي باباها اللي اختارها لها ولا دوزيام انا اختاريتها لها. هذه جايه اون روب بلانش وفيها لي كور روج. ها وانا باش تشوفوا شابه بزاف. توجور كبروا في اللاج لي في. انا بنتي عندها 3 ans بديت لها 4 à 6 ans. هذه الثاني 800 دينار ولا troisième اللي ديناها غراتوي. هذه هي نوريها لكم. هذه سي لا troisième اللي ديناها غراتوي جايه في البلو اريور بلون. c'est-à-dire au lieu باش نخلصوا لي 3 2400 خلصنا لي 3 1600. هادوك بور لي روب. دوك نوريكم ثاني شريت لها بيجاما وشريت لها ان صابون مول. في لي بيجاما لي في كاين دو موديل. كاين لو بروميير موديل اللي فيه هكا بوكسور ou le pull ou le t-shirt j'ai débardeur. Ou le deuxième modèle j'ai c'est-à-dire en culotte ou le pull ou le t-shirt j'ai à bretelles mais juste débardeur. Ou les couleurs كاين fleur rose, كاين fleur blanc ou كاين fleur gris. انا j'ai préféré ندير لها fleur rose. عجبني fleur rose mais malheureusement عند la caisse la fille قالت لي il faut vérifier avant de te dire parce que قالت لي ça se pourrait mais l'âge c'est-à-dire l'âge toujours un problème عندهم تاع l'âge. ou elle a bien fait من قالت لي parce que j'ai قلتها من l'emballage ou j'ai vérifié وانا كنت دايت لها 3 ans. 3 ans جاي تاع 1 an ما جايش تاع 3 ans وكنت دايتها في لو بلون. alors هذا ديتها في لو غري parce que j'avais pas le choix parce que ديت لها 4 ans 5 ans. هذا 4 ans 5 ans ولبساته جاها juste. هذا 4 ans 5 ans جاها juste وما كاش كاين في 4 ans 5 ans ني روز ني بلون. قلت ما عادش نديها في لو غري. وهذا لو بري تاعها لي في سي 39000 40000 نقدروا نقولوا 40400 دينار. وما كاش دايره بروموسيون. هذا نورمال. هذا البري تاعها سي 400 دينار. دوك نوريكم الديرني ارتيكل اللي شريته من جوي. هذا هو لو صابون مول اللي قلت لكم اللي فيه شريته لها من عند جوي. شريت لها لا بوينتور 24 وشريت لها في لا كولور روز. كاين دو كولور كاين روز وكاين بلو. هادو على باز نورمالمون ينداروا بور لا بيسين ولا بور لا بلاج مي انايا تلبسهم في الدار
عجبوني باسكو هادي عجبتني. تقدري ديريها لها هكا كيما تقدري ديريها لها هكا، تقد هكا ملي تكون تجري ولا جو بريفير نديرها هكا باش ما تطيحش ما تطيحش بها، باسكو ملي تقعد تجري تو ما تعرفش تجري. c'est-à-dire le prix تاعهم c'est 700 دينار، تاني c'est 690. on peut dire 700 دينار، 10 دينار على 700 دينار. وهادو تاني ما كانوش دايرينهم بروموسيون. هادو هما لي زارتيكل اللي شريتهم من عند جوي. دوك نوريكم c'est-à-dire لي فيتمون اللي جابتهم منها ما بيل سور، ومن بعد نوريكم c'est-à dire تاني شفتي شاشات لها، شات لها بدعيات. زعما هذه حاجه اللي عجبتني بزاف باسكو جامي بديت شفتها بدعيه، الوغ مشات لها بدعيات فريمون عجبتني بزاف. دونك نوريكم الاول لي فيتمون اللي شفتهم لها ما بيل سور. pour la première tenue les filles اللي جابتها لها ما بيل سور سي جاي هكا انصامبل، جاي تي شيرت بالشورت ها ولا ديري. تاني لاج تاني هذا جبت لها 5 ans. قلت لي خفت نجيب لها لاج تاعها، جابت لها 5 ans. نوريكم هكا باش تشوفوا. المهم 5 ans انا يبان هيا 5 ans. توجور كبروا باسكو لاشين توجور خاف منها انايا، توجور تقدر كبروا في اللاج باسكو توجور هما لاج تاعهم مش كيما لاج تاعنا. الوغ الحاجه اللي عجبتني هادو باسكو فكروني انا تاني ملي كنت صغيره كان عندي لي ميم بو كيما هكا. الوغ مش تعجبني. شريته من الثانيه، لو بري ما على باليش لي في شحال، مي شريته ماغازا من الثانيه. اون كا عجبكم باسكو كلكو سوا لا بروميير توني ولا دوزيام توني نوريها لكم، اون كا عجبكم قولوا في الكومونتير و الى كومباري لادريس اكزاكتومون ولا الكونت فيسبوك تاعه ولا جو سي با، نسقسي لكم نسقسيها ونجيب لكم لادريس تاعها. انا قالت لي شريته من الثانيه فيكو هي تخدم في الثانيه، الوغ شريته من الثانيه. لي مونش شوفوا كيعجبوني لي مونش جايين شابين، جاي طوندونس. هنا لي زيبو تاعها يجوا باينين. هذا بور لو بول. والشورت شوفوا كي شباب تاني جاها غايه ميم هي من لبساتها عجبها. هذا بور لا بروميير توني اللي جبتها لها عمتها. الوغ لا دوزيام توني بور لا دوزيام توني لي في جبت لها ستيل كما كتشوفوا كاموفلاج ميليتير. هذه جايه جوب باغ كونط الاول شورت هذه بلا جايه جوب. وفي الظهر دوك نوريكم هكا في ظهرها سيدنا عند لي فيس داين هكا اون بوشيت. هذه مع زياده ما غادي بدي بها لا بوشيت مي جاي شابه لا جيب وجايه مولونت. لا جيب تجي مولونت. ولو بول ها ولا لو بول داين هكا كاسكيت ثاني كاموفلاج. لي بري كيما قلت لكم لي في ما على باليش لي بري، مي لا راكم باغي تعرفوا لي بري ولا راكم باغي تعرفوا المغازان وين جاي اكزاكتومون قولوا لي نقول لكم، قولوا في الكومونتير اسكو راكم باغيين نقول لكم اكزاكتومون المغازان وين جاي. توت فاصون هي شراتهم من الثانيه. هادو بوغ لي توني اللي شراتهم لها ما بيل سور. نوريكم شاشت لها ما سور. كيما كتشوفوا لي شي اختي شرات لها من لاباستي هادو البدعيات عجبوها في لاباستي. دات لها هكا جايين سامبل تاع الصيف. بغات لها تشي لها بليزيور موتيف مي ما قاتلهاش في الكبار، قات تاع 1 an 2 ans وقات تاع 4 ans 5 ans. شرات لها لو ميم موتيف مي افيك 3 كولور ديفيرونت. نوريكم لو بري c'est-à-dire تاع البدعيات هادو 25250 دينار البدعيه. شرات لها هادي انا عجبوني لا فيريتي لي 3 عجبوني مي بوكو بلوس الغوز هي اللي عجبتني. دوك نوريها لكم. شرات لها في الغوز. هادي سي دو غوز ماشي روج بالك كتبان لكم روج مي سي دو روز سي لو ميم موتيف مي دي كولور ديفيرونت. هذا سي دو روز ثاني. جاتها على ما لا بروميير فوا شفتي بدعيه جامي شفتها بدعيه. جاتها شابه بزاف. وجاتهاش طويله، جاتها بيان ما جاتهاش طويله سدغ ما غبنتهاش قاعد تلبسها ما غبنتهاش. ولا تروازيام في الكري هاي لا تروازيام في الكري كيما قلت لكم لي في لاج تاعها سدير 4 ans 5 ans سي 25000 وهذوك الصغار سي 20000. هي شات لها هادي ولا بيان في باسكو قالتي كبرت لها ونخاف يجوها كبار اي ابري لا جاوها بيان. هادو بور لي توني اللي شات لها. دوك نوريكم ثاني شات لها هي ثاني شات لها في لاباسي توجور عجبتها واحد هكا نعاله صغيره عجبتها شاتها لها. نوريها لكم لي في هادو هما لي مول
شوفوا كي شابين عجبوني تاني ويعجبوني بزاف. قلت لها دوماج جوري ايمي يكونوا هكا تنقى هكا كبار ليا. قالت لي جو سي با هي شاتهم لها من لاباستي، شاتهم لها 40400 دينار، كاتبين فيهم بينك بانتر سيتيغ بونتا روز، ولا بوينتور لي في سي 25 جاوها بيان، جاوها 25 جاوها غايه. هادو هما لي فيتمون اللي شفتهم بلختي، شفت لها بدعيات وشفت لها هادو. دوك نوريلكم انا شريت لها دي اكسسوار بور شوفو عجبوني، شفتهم عند تريزور ماغازان تريزور. اللي ما يعرفاش وين جاي في سونتر فيل في كوان في عبد المهدي، لا رويال اللي فيها المنزه، صدق كاين منزه وتهودي هذاك لو كوان تما كاين تريزور، وهو il est juste en face هذاك لو بتي مانيج تاع ميرامار. اون كا فو شيرشي لادريس وين il fait كوان. وشيت لها هادو لي 200 دينار، هذا 100 دينار وهذا 100 دينار. هذا عجبني سيت اركونسيال كما كتشوفوا روز فير بلو اي جون، عجبني. وهذا شيته لها باسكو شيتهم لها جوست ابري مشيت لها لي روب من عند جوي. هذا تاني صندينه عجبوني، قلت يجوها بيان مع لا روب هذيك لا بلو باسكو فيهم لو بلون، يجوها تاني غاي مع لا روب البلونش باسكو جايه بلونش فيها لي بتي كور روج، وتاني مع لا روب غريس باسكو يجو تاني فيهم لي بلوم اون بلون. سادير قلت انايا يجوها مع لي 3 روب. هادو هما كاع الصوالح اللي شريتهم شراهم لها بنتي وانا شريت لها. دروك نوريكم لو ديرني ارتيكل، سي ان جوي اللي شريته لها اختي لو كادو دانيفرسير تاعها. مازال ما لانيفرسير تاعها حتى الموا د سبتمبر، مي اختي تقلقت قالت لي عجبها. قالت لي باسكو شفتها تلعب توجور تلعب مع دي بوبيك اون طونك دي بيبي، وعجبها ستان بيبي داير بارطاجيتها في ستوري في الانستا اللي تبعوني في الانستا. مي غادي لكم اون ديتاي شافيه شاته لها شباب بزاف. دوك نوريه لكم. شوفوا لي في هذا هو الباكاجين تاع لا بوبي. شوفوا هنا هاد لا بوبي هي اللي جابتها لها اختي، مي هادو تاني كاين بليزيور موديل. شوفوا كاين يجيك هاك، كاين هاكا. شوفوا شفتي واش تبغي، ويجي شاك بوبي واش يجي معها اكسسوار سي ديفيرون، ماشي كاع كيف. واللاج لي في سي à partir de 2 ans. نوريكم دايرين à partir de 2 ans. هذه هي شوفوا بليس دو 2 ans، اج بليس دو 2 ans. وهنا على الانتيريور كاينه، شوفوا هنا كاين لي بيبرون، هنا ديجا باين لا فون تاع لي بيبرون، كاين لي بيبرون، وكاين هنا لاسيت هي، وهنا لا بوبي كانت هنا محطوطه. صدق غير باش نوري لكم كي جاي الباكاجين تاعه، وانا يورو لك كاين هنايا لاكوش، كاين هنايا لو بيبرون كيما كتشوفوا، هيا لاكوش، هنا لاسيت باش نوريكم شافيه. وهنا داير زعما لاسيت شافيها، داير كاع شافيه هذا صدق الداخل شكاين هنايا. وهنا داير لك بوغ ابي باش يقعد يصدق يلعب هكا مع لونفون. وهنا لو بو باش يدير بيبي، بيبي بي صدق لو بيبي هكا. المهم هادوما كاع شافيه، هو يجي هكا لومبالاج. ولو بري تاعه لي في سي 4800. هي من الاول ماش تقولي لو بري، قالت لي سي ان كادو ما نقولكش لو بري، مي انا جي انسيستي معاها قلت لها اللي نعرف لو بري باسكو اون كا جو بارطاج لو كادو في اليوتيوب ولا في الانستا او موان نقولهم شحال لو بري. الوغ لو بري قالت لي 4800. كيما قلت لكم لي فيه هذا شراتها كادو لبنتي بور لانيفرسير تاعها بور لو موا دو سبتمبر ان شاء الله. هي تقلقت قالت عجبني، وقلت نشي لها دروك لو كادو. اي ابري بغيت نخليه لها حتى الموا دو سبتمبر نعطيه لها، هي ما بغاتش قالت لي كي دروكي ابري علاه تخلي حتى الموا دو سبتمبر عطيناها لها تلعب به. ولا فيريتي عجبها بزاف لو كادو، سانسيرمون عجبها بزاف لو كادو، فرحت به بزاف لو كادو. صافي بيان لونطون ما فرحتش بان جوي كيما هذا. ها هي لي في لا بوبي اللي قلت لكم جايه بيبي. هيا لا شوفوا لي في كيما في لومبالاج، هيا لا كيما en réalité هذه هي لا بوبي. وشوفوا لي في متحطها فيرم لي زيو كيما كتشوفوا هكا. وثاني هنايا تابيي تسمعي تقول بابا ماما وتلعب. صافي هايلا هنا تقول تاتا.
نقول ماما، نقول بابا، ونقول تاتا وتضحك. سادير هنايا البلور، سادير باش لونفون يعدي لها بيبرون. هذه هي. شوفوا لي في كيما قلت لكم ملي تحطيها فيرم لي جو معناتها رقدت، وتعاود ملي تجمعيها هكا معناتها يعني ريفيي. سادير ولا ملي تشربيها هذا بهذا البيبرون تشربيها. نقول لكم كاع لي زاكسيسوار تاعها تشربيها، دير بيبي على روحها. دايوغ دايرين كوش نوريها لكم، وداير البو. هذه هي دوك نوريها لكم. تقدر تقلعي لها وديرها لاكوش. نوريها لكم، ندير لكم لاكوش ونوري لكم لو بو. لي في دوك غنوري لكم لي زاكسيسوار تاع لا بوبي. كاين لاكوش، شوفوا اون ديري اون فري كوش. سانسيرمون تحسبيها اون فري كوش، خادمينها كوم اون فري كوش. ويدير فيها بيبي، ومن بعد بيان سور ابخي ملي بيبي تشمخ تعاودي ديريها تنشف. هذه بور لاكوش. دايرين تاني سادير مع لا بوبي كاين بو يجمع هنايا سادير لو بيبي يجمع في لو بو ويسمات سي ما تخافيش ما يطيحش. وكاين تاني هنايا دايرين فورشيت بلس اون كويير بلس اون اسيت هكا باش يعطيه ياكل. ابري كاين دو بيبرون، كاين بيبرون لي اون ديري فيه الحليب، هذا هو. ولا لانتيريور سي فيد ما كاين والو. هذا البرودوي جو بونس جاي هنا، ما كاينش داخل البرودوي. ابري ما تخافيش على لو بيبي تاعك، سادير لونفون تاعك، ما تخافيش عليه باسكو لو برودوي اللي قاعد داخل الانتيريور ما يقدش يفوت له. وهذا لو بيبرون هذا داخل تحليه تعمريه بالماء. اي ابري هنايا شوفوا كاين هنايا اون بيتيت اوفرتور هنايا تشوفوا هادي باش يفوت له الماء، باسكو لو بوت تاع لو جو سي تشربه الماء وبعد ابري هو يدير بيبي سوا في لو بو سوا في لاكوش. اي لو ديرني هذا سي اون تيتين، دايرين اون ديري اون فري تيتين هنايا هكا ملي تقعدي تشوفي. هاد لا تيتين دايرينها له باش زعما من يقعد يبكي، باسكو شتو يبكي يلعب. الوغ لو بيبي من يقعد يبكي ديري له لا تيتين هكا باش يسكت. الوغ هادو هما لي زاكسيسوار لي في تاع لا بوبي. ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو. سي بون هنا تكمل لا فيديو، ان شاء الله تكون عجبتكم. وقولوا لي في الكومونتير شي عجبكم، صوالح اللي عجبوكم. وثاني ما تنساوش لي في ديروا لي جيم بور مونكوراجي هكا باش كيما نقول لك نتحمس باش نقعد توجور ندير لكم دي فيديو. بور لي في اللي لا بروميير فوا دخلوا وشافوا لا فيديو وعجبتهم لا شين تاعي، عجبهم لو كونتوني تاع لا شين تاعي. لي في si vous voulez bien sûr, avant de sortir, n'oubliez pas d'abonner à ma chaîne et aussi n'oubliez pas de cliquer à la cloche haka pour ne rater pas mes vidéos. À chaque fois que j'ai une vidéo, j'ai comme notification باللي عندي une nouvelle vidéo. ou pour les filles اللي يتبعوني في الانستا parce que في الانستا je fais tous les jours des stories, tous les jours, c'est-à-dire c'est beaucoup plus c'est-à-dire vous me suivez de près par rapport à YouTube. نحط une vidéo à 2 vidéos maximum par semaine. وهذا ما كاين لي فيه. وثاني بغيت نقول لكم قولوا لي في الكومونتير واش راكم باغيين ندير لكم لي بروشين فيديو، قولوا واش راكم باغيين ندير لكم دي فيديو هكا باش ندير لكم دي فيديو كيما نتوما ثاني تبغوا، ماشي غير هكا وحدي ندير. وهذا ما كان لي فيه. وتهلاو في رواحكم وتهلاو في لا فامي تاعكم، سيرتو في لي بارون تاعكم. ونقول لكم تشاو تشاو على بروشين. باي باي.